يلا تعال. والله انا يمك بهاي المنطقة اللي جاكت الزومبي. هاي الحقول النفطية اللي لوتتها هواي بي لقيت فيها كتب. هاي البوكيمون الوحدة تنباع ب 100. شلون تقفل السيارة؟ ما عوفها لا تقفل على ما كنت وياها نروح نقفلها. لا راح ارجع بيها. راح ارجع بيها. طلع علينا امي. ممتاز. يقول لك شلون ترجع بك؟ شغلت السيارة لو بعدك؟ اي شغلتها. دوس على Q Q Q من يطلع لك حرف R. جوا بالجيتش. وين؟ مخليه على الوضع ال R. اي نوب تعطيها بنزين. دوس W دوس W. ونوب دوس E E من يطلع لك حرف واحد اعطيها بنزين W. خلصوا؟ طيب شنو هي؟ هاي شنو؟ replacing loader. spell ها؟ زامل ما ادري شنو. holster؟ لا replacing. والله شو اقول لك، هاي Pokemon card لقيت. Cobra pants. بعطيه هاي عوفك منها. هاي رادل اول واحد اقرا انجليزي. لقيت scope ابو الاربعة. اي هذا بطل ماي يفيدنا، اكو شيء ما يفيد. رمانه غير ياخذ ابن الجحش، غير ياخذ ابن الزمال. من خرب هيك نت. نارجيلي. الدنيا ما تضل ليل شين الصبح شين لغوة. خاف نتقدم لقدام يطلعون زومبي لنا. اي هو يلا خلينا نرجع سيارتنا. يعني نعرف المنطقة؟ اي عندنا هواي بعد مناطق قدامنا كلش هواي. يا اخوي شو زبايل منطقتنا احلى حمودي. اي انا بس اريد استكشف هيك شيء. مناطق زربوه. افتح لك شي سيارة ما يلقاها يا بوي. يا. تطبير يصير حيدري، حق الله. انا اخذ هاي السكينة هم زين. شوفون لازقها بال الله حطها شو اسمه. قدام. هم زين خلفض على القطعة موقف السياره، كان هسه طالع انت بينا مقابل. ايوه عادي. ايام تيج الصاج واحرب قلب العدو. ها طلع صاج اي تشاليش عشان ما يخالف. جاي قاعد خلي بحضني. الباتل شنو خربان هني. اذا تسرقه قاعد بحضنه. هاي بفتح يا الباب، فتحك حسين الناصري. هاي شنو دوخة راس سياقة السيارة هاي. لعبان كلش نفس هنا. تضوي. كلن جاي عادي، هنا كلن هيك. اعتقد شوية صار نهار اعتقد. بس ما ولو ينحس أنا كلش لا. قليل. إيه. يعني هسه الضوء مال السيارة ما جاي اشوفه قوي صار بعيني، مو فيلم الساعة. حمودي من نريد ننام وين تخلينا؟ خلينا يم هذا يم بيتنا. okay، اكو شيء ماشي. هنا والله؟ لا ماكو شيء، ما اعتقد اكو شيء. كل شيء ماكو يا سعلة. هو بيت زربة. مال نفط. ايه حقول نفطية، هي بالاصل هاي خريطة مال ارما، يعني حرب تصير بيها، بس حاطيها تطلع فيها دايزي والله. وعلى سلاحي فيطي لله، ومن هنا النت فيطي لله. ولا كان من كان سلاحي قوي ما شد العب وحدي، انه بس ضعيف والله يا حنكر راح العب. انا كنت خايف على السلاح والسلاح راح. احتمال اخليك تنام وانا اكمل. وشنو ذاك الشيء؟ شيء احمر. والله ما خصتك. خلينا ننزل ونشوف شنو من بعيد. شيء احمر جاي يضوي. وين اشياء على ايش قد يا رقم؟ قد هذا التي والله. تنين، تنانين وديناصورات. انزل وشوف. وين ما ننزل؟ خليني اباوع لهم والله من بعيد. حمودي لا تعال. لا ما اروح لهم. يا بالله وقف وايد. تنين، فيل، فيلين، ايش فيل؟ قصدي دب، دبين، ثلاثة، يعني أربعة دبابة واثنين وحوش من دولة وديناصور، يعني معلوسين خوي. والله لو سلاحك بعد كان طبينا لهم. اكو صدق ماكو صناديق نصعد عليهن؟ كان ما ادري بي تنين بالليل يضوي هيجي فسفوري. همز خاف لان ها انا لين مطفي الليلي. اي مطفي الليلي انا. بس انا فاصل من قلب. T-Rex قدامنا من هنا، من هاي الجهه، لا من هنا لا من هنا لا من هنا. رجعنا اخويا كالكلب. وين T-Rex؟ قدامنا. شوف باوع انا اقول لك. شوف ذنيش اثنين وديناصور من هذا الثاني. ذنيش. اي ومن هنا عايش جهة ديناصور، من هناك من جهة تنانين وديناصورات ودبابة. مو دبابة بيهم loot. واشوف بس شفت البيوت اللي قدامنا احنا كلها من هذول الصناديق الحاويات مال السفن. شايف هسه حمودي اذا قناصنا هذا بيطلق. ايه حجي اقعد وكرز. بي. هذا الله بشوطين على الحلوين. يا عوال هسه دير بالك ترمي طلقه ترى شكلت السياره. حمودي تعطيني 50,000 وما ارمي؟ تعطيني سلاحك وما تبي تقول لي. اي صار الصبح لا تطفي الليلي. من قد شيء اللعبه صار الليلي ما يشتغل. وعلي اللعبه عباره عن مشاكل. مشاكل مسويه لعبه. ايه علي. بذيك الوقت شفتهم. اي والله. طابين بنصهم يقول هلا بزواري نفسي. هذا منين جبتنا انت؟ ما تقول. تضوي هنا وال، بس خلينا نشوف ذيك الصناديق ايش بيهن. خلينا ننزل، انا اطفي الليلي. خلي اطفي شو اسمه ال light مال السيارة، لا قاعد battery. ابويا ليلي، ابويا بعدها ظلمه شنو؟ لا طفي شو اسمه يعني تبين عندها. بس مو ترمي وائل، ترى هسه احنا ورا القطيع، يعني القطيع قدامنا شوية، انا لفت من وراهم. والله لا تسوي لنا سالفة. هسه نصعد على ذاك السياج ما نقدر نقتلهم؟ والله ماكو شيء. يلا اخوي ماكو شيء. رجعنا للسيارة. نجيب حبات وجيك. صعد بالسيارة، صعد بالسيارة. بشر. يلا راح ننطلق. سدي الباب مالتك. يلا. ما يصير. يا عاد ديناصور ثاني، اطفر. وين؟ ورانا يركض، ما ادري وين كان خاتمنا ختله. شوف هاي انابيب النفطية والله. يا عواد ذاك التنين، خل اطفر على كيفي واطفر منه ودوس. انا اعلمكم على ما ناخذ السلاح ذاك. شيطين على التناني. ايه. بس جريندايزر يحطونه باللعب. اي والله. حلو. شوف هالقاعدة عسكرية والله. مو هاي الكتابة الزرقاء شنو هي؟ وينها؟ ها هاي ناس جاي يحجون. عبالي black market فتح. لا لا. هاي قاعدة عسكرية، خلي اروح لها والله. قولهم اطلب ال black market. انا خابر. اشوف انا الشريط هذا احمد عيب من عنده. موقف كان راح اطبق انا وكتيب الزومبي. اوقف جيت وياك. ها لحظة خليني افتح الباب، افتح القفل. تمام. شوف فتح. انفتح عادي. ها اي من الداخل صح. فتح، سد الباب، تقدر تسده؟ والله. لا لا، لحظه، خل اوقف. لا، هسه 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 فتحتها انا، هسه خل اقفلها. شنو مالك؟ يا جيش مالك. هيك اكل حب يعني ذاك. او ذول الزومبي. احنا نريد الزومبي. طيح الله حظك، بعدني ما صاعد. شوف لك. هذا اخوات عين على امهات الله، طلق ورخيص عين على ايديكم، طلق ورخيص هاي مسوي. نعم على بيت، خلصت الطلقة وما ميت ابن الجحش. يلا ما اعتقد بعد. هاي بكيس لقيت طلع عتاد. ايوه اخذ اخذ اي. وين بضب اسمه غستك؟ شنو هو؟ وين راح هذا؟ هاك تعال بالقاع. شنو بي كيسي؟ عتاد. عشتيله. عايش. بي هاي زومبي جوا كان. وال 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 جت تناني، لا ترمي لا ترمي، طلقه واحدة، اصعد عليها ولا ترمي. والله متاكد. اوقف، خل مخاف بكي ما يجي. ليش بكي ما يجي؟ ايش فيك خايف؟ والله لحظة. حمود ايش مالك؟ شباب بس لحظة خلينا نستكشف هذا. والله ولا كاتين نستكشف، ايش مالك؟ حمودي اذا خسرت سلاحك مثل ما انا خسرت سلاحه. جاي اسمع صوتي، لحظة اصعد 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 اصعد. لا مو هذا، يجوز بس وحش واحد راح من طلقه. ارمي ارمي ويصير كفو. بي هلا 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 والله. T-Rex وين؟ هذا بي. والضرب على هالوحوش هاي الفاشلة. هي هاي خلصتنا بيها. عبالي شو اسمه قطيع كامل. دتعشر يلا. وسمع صوت انت. ما لك علاقة، اذا يجي مطوط بالليل يطلع مطوط. الزربة هذا كل شيء ما عنده. تعال اخذ هذا الجلد، اخذ هذا الجلد مال دب، ما كفي. ليش ما اخذته؟ ما كفي. شوف هاي بيت والله شكو بيه ما بيه. سلاح. سلاحين. انا لقيت سلاح، 3 سلاحوت. ما موت. Scope. انه scope. زرب على هلو تباشي. يلا مشينا السيارة. أقول لو تعال مكان شريك شاتلوتي خلتك 7000 سلاح وانا كل شيء ما ماخذ. ولك هاي البراميل ما تنوقف، خرب حظي. 4 براميل وعلى الليل ترس لك البيت براميل. هلا شوف السكوبات على فلس. مو تحسني صرت nature قمت ما اخاف العب وحدي؟ اي نوعا ما. بس ال black market ما صيدت شارع. Black market حتى انت مالك كل شارع. او ذني ما له اثنين، ذني ما له اثنين بيوت. تعال. ايه سحبت. جن ال keyboard. لا مو ما اقدر، ايدي حاطه هنا. حمود شوف السكوبات شو على. الو. ايوه سمعك. تعال. انت رتب البيضات على ما شو اسمه، رتب البيضات على ما احاول افتح له. تريد تروح تكتل زومبي على ما انا شو اسمه؟ تعال تعال، هذا خذ. كامس هذا. كامس لا هذا عادي، بس وال شنو سحب القنابل وال هذا هنا مدري شنو. خذ هاي، اوقف صدق عندي. شوف السمك. اي والله انه طبعا البيوت. بس نشوف كون بي شو اسمه، كون بي هذين كراتين. عشتيته والله. شوف ذني اللي هذين كلهم ينباعن خرب انه. والله هذني ملابس غاليات البسهن والله الوحدة بمليون ما دبيش. واي واي شوف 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 الاكل، شوف الاكل خاطر الله، شوف الاكل، شوف سنيكرات. لا لا، ما اعتقد عنده هواي، بس كلش كافي ذني. هذين كلهم ينباع على قد. شوف الاسلحة. قلت خرب ان هذين الاسلحة خلينا ناخذهن. وقف وقف. وين؟ لا، هذا مال سلاح، ما شو اسمه هذا، قوس هذا طلق مال السلاح القوي كلش، بس ماكو فايده، ما عندنا. هذا كفيتن كلين، لا تدور. هذين ملابس، هذه اسلحة هاي سلاح بالقنابل، ما ادري شنو هاي. اكل. واسلحه بالقنابل هذا اخذته، بس ما اعرف شلون استخدمه. اوقف. هاي ملابس، scope. هاي ما اعرف تنباع او ما تنباع، ما متاكد منها. 400 جنطه مال 400 شو اسمه. لا لا، مو فلوس انه بطايات اخذ. هاي شو اسمه مال النوم. ايه، reset راح يسوي دقيقتين. خليني اكف الصناد. انا جاي اكف ذني، اخذ ذني. ما عندي مساحة، تعال اخذ ذني اثنين. بس هذا فارغ بداخلي، نوب اخذه. يلا اخوي امشينا. هاي مشاري هذا الخربان ببيتي. وينك انت؟ okay، تعال تعال، خليني اعطيك اثنين، خلينا نقص العمر بسرعة، العملية تصير. هاك هذا واحد وانا واحد. شوف بلكي تصير. اسوي 100%. انا هاي الدعوة. ايه والله والله رديت عليها. لا، هاي ما في شيء فارغ. هاي جايرات. هاي الخاص مفروض. هذين لاني هنا الحكي. افتحني افتحني، لا تلقي فارغات. هذني لقيت باندجات وش لا، قصدي سلاينات، هذني مال العلاج. يا شو لو تعالي تعاوي طلع. جايك وقف. والله اشو عليه؟ ادمن اسلحة، ادمن round ذني والله العظيم. وول وول لا weed، هاي مال الحشيش، اسعار نظامي. ما اخذت شو ما سويت، بس فتحت لي شو اسمه وجبة ثانية. هذني وول وول وول، نزل نزل نزل. ابد على الوحدة على 100,000. عندي بياع هذا العادي، انا راح اكف منه. هذني باع، هذني وحده على 40,000، ما على 20,000. هذني شو اسمه المربعات، البسامير وايه. لا، هذه هم ينباع عندني. هذا اللي غطى بيه سيارات. سدهن سدهن، تفتحها خلاص من سدهن. وين هذا مال اسلحة؟ هذا الحذاء، بس هذا الحذاء وال هذا راح اعطيك اياه. وهذا الدرع خرب، ان هذين الملابس. طلق اناكي كليف، هذا الجماعة 1000 عنده طلقه طلع دم. لا مو هذني ادمن ينباع هذني وحده على بند على القد. شوف بطاقة الدم خاطر الله خل اكفهم كلهن. باندجات، بطاقة الدم. افتحهم بالله شوف. وخذوا هذا ذني كل اخذه، واسعارهم كلش غالية ذني والله العظيم بالملايين، بس يعني البيع الشراء جزء اقل. ما قيمة. يا الله هذا 50,000 سعره. هذول غاليات اسعارهن وال، هاي اساس بيش كاندي. شوف البطاقات هذني. اي والله. هذين البطاقات مال الدخوليه مال وحش والله. وشوف هاي البطاقة وال شو كبرها. يا هاي شايف اذا حطها بالناظور؟ البطاقة تاخذ بس بطاقة تاخذ الحين عندنا. هذا البقية عوفه. نزلي بالله جوا. هذا المربع، هذا الصفر اللي بساميك. لا عليك يسرى يسرى يسرى. اي اي ينباع. هذين اسلحة نضم من عندهن. يا الله شوف الخراب. اي صلحها شو اسمه؟ تبي نجي اسعار لا تبيعهن؟ قول عايش كم مرة رايح لل black market؟ هاي تفول بسرعة، وهذين البطاقات همين. هذني الاقفال اركبهن الوحدة ما ادري ايش قد سعرها، اخذهن والله العظيم. هذني يباع ناخذهن، واحدة على 15. ادمن مال اسلحة ادمن خرب انه هذا كله ينباع بال black market. ادمن 1900 طلقة. شنو السيف وال؟ السيف هذا شنو بضل اشر عليه؟ السيف هذا على ظهره، ذا شيء يصير كلش قوي على ظهره. والطبين قابل. شنو هو؟ هذا اللي شو اسمه سمات حيواني. هذا مفتاح اخواطي هذا. بس شوف أنا. سيف هذا تحارب بيه، طلقه واحدة طقه واحدة يمكن يقتل اي زومبي. تلقاه فوق مشكل يمكن. والله نزل نزل ها ذاك ياسر. ها بالجنطة على ظهرك صار. تلقاه بالجنطة على ظهرك مشكل. وين الجنطة على ظهرك؟ هذا اللي ينباع تقدر تلبس شنو حذاءك لابسه؟ admin شلون اسلحة ال admin عندنا واد؟ 999 طلقة؟ بس مو تبي لا يجينا ديناصور. نفس السلاح اللي عندنا، نفس قوة السلاح اللي عندنا. أنا متأكد admin، مجموعة ال admin هذني. شنو؟ ايه. أول قليل نجوز نخفوهم، بيتنا نخفوهم. ماكو أول هذني شنو عندي؟ فتحت انا رجعت بس انا عادي اقول سوالف يعني عادية. وينه؟ ايه ولا منتبهين والله. هذين ماخذين admin round، admin round 5000 طلقه. لا قوس هذا اقوى سلاح، 5000 طلقه من عند الشايب. ايه معقولة ما عندي سلاح قوس؟ والله والد اذا طلع عندي سلاح قوس خرب. انه هو يصير على قوس. هذا كيف ياخذ؟ ايه هاي ما ادري. هذا اني يدمج ويا سلان على مود يطنبون. لا هذا شنو هاي؟ Counts Bitcoin in the time before the great infection worth in form. هاي تنباع بس ما تجي السعر بين غالية. هذا اللي يشتريها من قلنا. هذا scope. كميتين كده بس والله سيف شايله. لا ما شايله غلط. لو 60 كيلو اوقف يا لو شوف هاي وايد، شوف هاي اوقف نفتح هاي خرب عندي والله. شوف اعتدوا، لا قصدي ملابس ذني دروعه. خلي اخذني الدروعه، هذني ملابس كلهن. ناخذ شو اسمه. ايه مو قوس سات weapon، هذا السلاح بداي. بس خذ ذني وايد، ذني اعتدى كلهن الملابس، كلهن خذ ذني الملابس. اوقف، ما ادري شنو هاي صار البيت، خلي الشمغه بعيد. نباعنا الكل نبيع. الجنطة مو بيها غراض، خل شوف هذا ليش ما ياخذ. تانك دوع، هذا خوش درع. يا بطايق، اكو مو بطايق، اكو هذني يعني ادوات. ها هذني شو يسووا؟ هاي واحد يطالع دم، ياخذ من دم يصير زين، يسحب منه بطالة دم وبعدين يعني يستخدمهم بعدين. اكو عنده هواي وائل بعد برا اماكن مقبرات باقي نصير نفتحهن، بس هسه ما نستعجل. Rolling paper هاي يسوي بيها جقاير. بابا شوف سيفك، بابا شوف سيفك، شوف سيفك بابا. لا من جيت انا. طالع حط على ظهرك احسن. طلع من جنطه وخليه على ظهرك، خليه بمكان القناص. تقابل الجنطه مالتك هاي من الاسلحه اللي صعد فوق. بعد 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 صعد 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 صعد. هاي هاي هذا السيف، نزل جوا نزل جوا. هذا الواحد. اي خليه على ظهرك وخلي السلاح بمكانه. يلا خليه بمكان القناص. قناص اول واحد فوق. هاي طب بالخشبة. صار كأنك كلاود هاي ب Final Fantasy. يلا بس وال هذين بعد شو اسمه هذين بس هذا يعني هم من شار، هم من شارين، هم خلينا نروح. ها؟ اي هم يتاخر. قوة الأسلحة الأدمن العدمن نفس الطلق. طلق أي بس تاخذ من هذا 32,000 نفس الشيء. لا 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 اسمه ديناصور ديناصور الأخضر ديناصور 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 والله أسأل بكرة. هسه اروح للبياع ولا للبيت؟ البياع اللي كنت طيب. ها لا عوفك من الشجاع، اريدك تفلش لي بس تحصل لي شو اسمه. هاك هذه شوف لي صخره تطقها قد 7 طقات. مو 7، اريد محاول حد 7 صخرات. لقيت لي شو اسمه locker مجاني حصلته. شو احس ماكو زومبي هنا مو؟ سبع، اي 7 حلقات فقط. اي ذولاك اياهم طلعوا الزومبي. لا ما قمت، بس شفتهم من بعيد. حسبتني 7 طقات؟ وخر يدك. يلا سالم توقف عليك هسه. عاشت ايدك. انا صاعد فوق البناء الابيض. او زومبي ذولا دير بالك. زومبي هذا قدامك جاي يركض. دنقم شي، لا اذا هيك ما، بس هو مرات يوقف. تعال تعال من هنا، اذا تطلع، اي تطلع شجره وتكسر علي. ماكو. تعال علي ذاك قبل واكسر علي. يمه. لا هواي ما بيها الزومبي. انا قلت تعال يمي وصعد على السيارة. شنو الفايدة؟ اوقف انا خليني اجيك لحظة. انا صاير على البيت الابيض. ها روح من هناك، روح من هناك، روح من هناك، هيك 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 روح، هيك روح، هيك روح، هيك روح. هذا وحش ديباك، وحش من عمي هذا الاقوياء. روح هناك، ايه هناك بالبساتين. وتعال علي. اي هيك شو من هناك من الصحراء واكسر علي. ايش جاي معود؟ هذا وحش، هذا وحش دباك. لا لا ماكو. ايه هو اخر شيء قال يسحق لي على رجل زومبي بالغلط. ما بس خوش منطقة وقريبة كلش على يروح. ماكو شيء، ماكو شيء. وين ماكو زومبي؟ اطلع هاي الفرع يمي. تعال اعبر السياج وتعال عليه قبل. اصعد على هذا البيت الابيض. لا هذا بس اخلي شو اسمه مالته علينا العلم، ولو هم خوش بيت نحط له بيبان اثنين ونسده. هاي خشبه يمك ما اعطي لك اياها. شمو لي شو اسمه؟ او قبل شيل احطه هنا عمود انا قبل ادق. هذني اللي اول جول هاي علامة ايه. بي. شو السالفة مو الدرجة. شو احتاج بعد؟ ما تاخذ الطلق اثول. لا لا انا شكلت. ايه بس اوقف. هاي ليش شو اسمه؟ يلا مشكلة. خلي هذا هنا وخلي. اوه يراد لنا شو اسمه؟ خشبات. خذ خشبات. خلينا اخ. ساعة قافلها ايه. وين ال هذا الهاتشت؟ هاي شكل لاعب مالتي. تعال تعال لاعب مالتي شكل. تعال اخذ الفاس. شوف لك واحدة من الشتاء الكبار. يكون يطلعك. لا هاي ما تفيد. يكون يطلعك wood ال log. لا ما يفيد. مو firewood. عوف هاي عوف هاي شجرة. هاي الشجرة هاي عالية شوفها. خلي اشيلك عليها. تعال هاي قدامنا. اي هاي عالية. ها okay. ايه ايه wooden log. ايه لقيت شو اسمه locker ات هذين اللي بيوت. اجاني locker هديه يعني. والله هنا ترى البيوت مرات فيها بيت طاحت علي. وين هنا؟ خليك وفن. عاشت ايدك. شنو هاي؟ شوف ايش لقيت. هاي ليش ما ياخذ؟ خرب انه ما ادري ايش فيه اللاعب. قال لك هذا tent يعني خيمة. تقدر تحط لها رقم سري. تعال اصعد لان احتاجك. اي هاي بالسيرفرات العادية اخو مو هذني. الزومبيات العاديين فاس بالله، بس هذا العرفين نفيد بيهم زومبي شو اسمه فاس. بعد شو يحتاج؟ شاكوش. تعال تعال هاك ما ادري ايش بيه اللاعب مالتي. هاك هذا شاكوش. اوقف شوف لك اياه بالقاع وابدي. رقم السير مالتنا. شنو ويا الذيابة هاي؟ كنا كان يطلع بموتة فاهم ممتاز. هذا قوي، دير بالك، هذا ما تحط طقه واحدة. خله كتلة. كتلة قوي، هذا هواي طقات اللي يموت حتى بالسلاح يعني. لا هو حتى لو هاي باعتبارك يعني كان ال damage جاي يجي بوكسي. والله هذا وحشي. ايه ما يعطي مجال. لا سد ناس مو طقه يغمى عليك. كان السلاح القوي كلش، شو تقول ليش ما عرفته؟ خلص؟ كل نفس الشيء والله. اي عتاد فصله وعبي عتاد البي هذا. خشين طريقة خاص والله. اشعة اوف 12 جوج. ها طلق ادمن بس يصير على شكل شوت جن. عند البياع دامج صلحه، هذا ابو دامج صلحه لا يخرب والله. بعدهم دامج غير خاب صلحته مو هو. لا هو جاي يصعد، ما دام عليه اسم جاي يصعد. اكيد اخضر ايش فيه؟ اي هاي حول عطش العاصفة تسوي. متيشين وين كان الساعة؟ ما عندنا طلع. يا واحد صار. وحش وحش هذا الضلوع. واك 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 اثنين. اصبر اخوي صار صدق. يلا راح اعطيك باي وتضيع خاف يجون. اوه ولك ديك بخت من زمان. ظهرنا هواي زومبي جو ظهرنا والله. انا مجروح طلعت اتوقف، خليني اروح للسيارة، اروح للسيارة. عفوا انا اروح للسيارة انجرحت. او اداوي والله. ايه جاي اعالج انا. يلا ما اريد هو شيء وغير عالج واحد. اسلحة. اوه دباك دباك دباك. مو قلت ارميه بس تصير قدام راح يقتلك. هو تونس شوية يعني مو مثل السائق. انا راح الوي ذول قتلتهم الساعة. بالاسلحة. وينك؟ لحظة. شنو الزبالة ما تخلص؟ بس تيجي بقوة. هسه تينا الجثث القديمة من الجديدة. ولك شوف هذا خرب النار. هذا عين على السلاح وعين على ال loot وعين على العدو. شنو انت؟ روح scope ابو 100,000. اي يا اخي. جاي يسبح لك بالقاع، جاي يزحف بالقاع. ذاك يا مجروح وانت مجروح والله. قبطت انا، قبطت. هذول جت بعد جثث، بعد زومبي. تعال هنا، تعال يمين متدور. لا هذول جدد. تعال انا خبطت ما اقدر. واحد واقف يما انا هسه، عنده سلاح ما اقدر اخذه. هذا واقف يما انا. تعال تعال اخذ هذا، اخذ هذا ال loot، الهدية مالتي. الهدية مالتي اخذها. بس اخذ الهدية مالتي. مثل بي. وين هو؟ هذه ياتي. راح يصدق راح يصدق راح يصدق. انا وين القزمه؟ راح اجيب القزمه. هاي القزمه. راح اطقه بالقزمه واد. واخ واخ جاك اطقه بالقزمه. يا شي مقافل عليك هذا. بي وشو طقته؟ خالد ابليسي والله تسماق عليه. حفظت التبيض فيه وبعده ما ميت. بحظه والله دوشك ما كتب. لا مقل شلوت مالتي ما يطلع دوتته ما اعرف شبيه. اقول مقلش انا ما اقدر السلاح ما يغيره والله. زومبي منك هو زومبي منك. اطفر اطفر. واي انا ما اقدر شو ما يغير على السلاح قال لك. 750 زومبي كاتب وياك خرب لي حظك. قال لك اللاعب ما اعرف شو فيه. ماكو راح اطلع من اللعبه وارجع ما جاي.